ما جاش. ها هو، شوف فين بلاصي ليا الطوموبيل هاد الشيفور عندي. يا ربي تجيب لي فيها الخير، الله يسهل علينا وعلى جميع المسلمين. Alles klar? Ja, alles gut. Ja, alles prima. Alles klima. Ja, willkommen, ja. Dieser Stickstick mit Nummer 10, ja, dieser Sperberstock. اولدي شور شوية ودور على اللي بنا ولدي، راه وحده وتجابها الله. بابا. مالك يا وليدي مالك؟ تاب شوية عليك مالك؟ ياك ما تابعك شي حد. واقيلا كون عاود بركة اللي تابعك عاوتاني شنو؟ لا لا لا، دوا معايا شي واحد في فيسبوك قال لي راه باغي يشري هاد الارض. شكون هاد الفيسبوك هذا؟ شنو؟ شي واحد من الالمان، لا ما عرفتش. الالمان فيسبوك ومالو؟ من الالمان قال لك باغي يشري من عندنا ديك الارض. الارض؟ اه. وفينا بلاصة كاين هاد الفيسبوك؟ فينا بلاصة غنمشيو عندو حنايا؟ الفيسبوك راه كاين في هاد المشقوف. فينا بلاصة هنا فين؟ هنا نمشيو عندو. في المشقوف قال لك تبيع لي ديك الارض الخاسرة اللي عندنا. قال لك ب 400 مليون مليار 500 اللي بغيتي. واش هو كتقول؟ والله قال لك راه تحت منا كاين المازوت ولا ما عرفت. بلاتي بلاتي فين هو؟ ما كيبان لي لا فيسبوك لا والو. دابا حنا غنمشيو لهنا للفيسبوك نعيطوا ليه. ولا وهو يجي عندنا يشوف الارض. يجي عندنا يشوف الارض. ديك الارض اللي ليلة حدا الزاوية. ونبيعوها عليه شنو كاين كاع؟ نبيعوها عليه الارض موجودة خير وزوينه ودايره الثمن كاع. راه ولد باك شحال هو مادي معايا وما بغيتش نبيعها ليه. الا كانت 400 المليار نبيعوا لها ديك الجهة اللي ملهي اللي قليله شوية، راك عارف تما اللي حدا الزاوية. اللي حدا الزاوية اللي فيها الحجر ونخليو شوية. هذا شوف نقول كلشي كيقول لي هذا تبارك الله. وخليو لينا زوينة. وفينا هو دابا شوف وهاد الهوته ما خصهاش. عيط ليه، عيط عليه دابا انت ما كتسمعش. عيط عليه بوك الكلب، عيط عليه دابا 400 مليار. واش شي واحد باقي كيتسنى شي 400؟ عيط عليه دابا نجيبو ال recharge. انت سيد اصاحبي شرب واحد انت فينك يا حد فيك. وتا دابا عزيز جا عندو الالمانيو حتى كيدير ليها مسخوطه. وتا دابا غنمشي نبدل الحوايج، ولكن راه سمعت واقيلا غيبيع ليه شي الارض. وهادي هي الهوته اخويا. تا شو كمقدره تا والله الا هاد الالماني معاه شي هوته هاد السيد. حيد حيد خليني نمشي نبدل حوايجي نمشي نبدل مزيان. حيد حيد. بركة ولدي غير هنا، الله يجعل البركة. بوك هادي الله الا بوك هادي همزه وجابها الله سبحانه وتعالى. الشيء اللي مرضي مع ميمتو ومع باه ومع الله سبحانه وتعالى ما يخاف. هنا غادي يكون فيه الحمام ديال الرجال، وهنا غادي يكون فيه حمام ديال النساء، هنا غيكون فيه الجامع بيت الله سبحانه وتعالى، وديك البلاصة اللي بالليل غادي يكون فيه المدرسة للدراري، ومن وراها غادي نديروا فيها الجرده. هنا غادي نديروا la salle الدراري فين يلعبوا، ودي هاد البلاصة اخرى حتى هي غادي نكبروا فيها دوك البلاصة فين يرتاحوا عباد الله. هنايا وما درتي ليها والو، يا مسكت لك انا ديال حتى والو، ما بغيتيش تجيب في حتى والو. وبارك علينا هاد اللبسه ديال هاد الالماني، والله يجعل البركة. نمشيو خويا وهاد الارض حتى هي 400 مليون 500 مليون، نمشيو نديو حتى بعدا الحج ونمشيو نبدلو علينا. وكون ها جاني اجي حكا قريب حكا حتى شو داك مول الفيسبوك ما بقى عيط لك، ما بقى مول الالماني. اش ما باقي؟ ما عرفتش مالو حتى هو. وليد الدقيق واحد كذا ما تجي هاد كذا كربل تا كربل ديال الضربة بالعاني باغي تزيد، باغي تترك انت، ما باغي تخدم، ما باغي كذا. واش مالك تسمع ودوك الودنين عندك؟ والله الا كان دقه ماشي حكا. ياك ما يكونش هذاك الطلياني داك اللي قال لك غنبيعوا له داك 3 هكتار. داك الالماني ياك ما يكونوش. وانت سربي راه هو. وبوكا هادي والله الا بوكا هادي. و10 سنين ديال الغربة والبلاد ما تزاد فيها والو، يا ربي السلامة. داكشي اللي خليته هو اللي كاين، الدار هي هادي. شوف سبحان الله العظيم وما تزاد والو. بسم الله. شكون واش ما تهرس الباب؟ بوحدو اللي عندنا. الباب لا، ومن الصباح اولدي كنعيطوا حتى واحد ما سمعناش، ما كتسمعوش. هذا هو هذا كي داير؟ بخير؟ لا باس. كلشي مزيان؟ كلشي مزيان. الحمد لله. راه ديك اللي دار. لا ما كنسلمش، لا ما كنسلمش. اش ما كتسلمش؟ لا، شباب non. مريض. اللي كون ein bisschen Sachen auch كيش حنا في الالمان ما كنسلموش. عرفتي علاش؟ حيت الميزانية اللي فيكم في المغرب باش ما تلصقوهاش فينا حنايا. ميزان تدوس. لا ما كنسلمش، non، danke schön. Dieser Schnick Schnick mit Nummer ja dieser Sperrstock. حنا ما كنسلموش الناس ديال الالمان. كاين باك اولدي؟ كاين دوز دوز. الناس ديال برا شحال فيكم ديال العياقه والتكبر. احنا ما فينا لا عياقه لا والو، داكشي اللي خليتي فينا نهار الاول اللي كاين. حنا الناس ديال الاصل، ما فيناش العياقه ولدي. كاين تما شكون؟ مرحبا مرحبا، السلام عليكم. يا ربي السلامه، شكون هذا؟ طافي التليفون ديالك انت، طافي. يا ربي السلامه. الو، alles klar؟ Ja, alles gut. Ja, alles prima. Ja, mir geht's gut. Okay, danke schön. Ja, dieser Schnick Schnick, ja, mit Nummer 10, ja, dieser Sperrstock. Okay, danke schön. Ja, danke schön. Ja, willkommen. Ja, willkommen hier. وعلاش طفيتي التليفون ديالك الشريف؟ ما كناش مشكل معلم، والله لقاو التليفون طاف ولا شي. وما طفاش التليفون ديالك، خلي التليفون ديالك خدام. الله يرحم الوالدين، خليتي ليا دابا الشركة يعيطوا ليا، ما يعيطوش ليا، يعيطوا ليك انت. ما كناش مشكل معلم، اما لقاو التليفون طاف ولا شي مشكل اخر. راه ما يصونوش المعلم. والله يرحم الوالدين، ما بقيتيش طفي التليفون ديالك انت، يعيطوا ليك انت. صافي، اخر مرة تعيط. تعرف الشركة ديالي دابا كيعيطوا ليا، علاش غيبقاو برصوني؟ انا هابط للمغرب باش غنقضي الغرض ديالي. انا هابط عندي غرض في المغرب خصني نمشي نقضي وغادي نرجع للالمان، عيطوا ليك انت. علاش انت خدام معايا؟ صافي، اخر مرة تعاود المعلم. هاو طفي لي، الله يرحم الوالدين، اخر مرة طفي التليفون. ما بغيتيش تخدم معايا قولها لي، الله يرحم الوالدين، غنعطيك حسابك وسير، الله يفرقنا بلا ذنوب. حنا راه في بلاد الامن والقانون، حنا راه غنعطوك القانون ديالك، ما غنجروش عليك هكاك وغتمشي بحالاتك، غنجريو عليك وغنعطيك القانون ديالك باش ما تبعنيش، باش ملي نموت نموت مرتاح، ما نموتش وانت تابعني. اخر مرة غنكرر هاد الهضره، الله يجازيك بخير. اخر مرة المعلم، اكون انا. او هابط نقضي الامور ديالو، في الاخر يصدعوني يصدعوك انت. صافي، كون انا المعلم، اخر مرة. خلي تليفونك محلول. كون انا المعلم. واه، تعطل علينا هذا، قال لنا الوالد راه يجي يجي يجي، المغرب راه اذن وهذا باقي ما جي. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما كنسلمش اولدي، كي داير؟ بخير؟ آه، بخير. كلشي مزيان؟ شكون انت؟ واش هو اللي قال لي عليك الوالد اللي يجي تشري لا؟ هو هذا. فين هو باك اولدي؟ با ما كاينش، عنده واحد الغرض، انا نقضي معاك. وانت غتقضي معانا؟ انا نقضي معاك. وبقى لنا البراش نقضوا معاهم الغرض. براش احسن منك. او قضينا حتى مع الرجال، هو البراش. احسن منك. واش وصاك؟ اه، وصاني الوالد، راه عنده واحد الغرض، راه قال لي راه يجي عندك فلان فلان نقضي معاه الغرض. واش عرفتي علاش غنجي ولا ما عرفتيش؟ عرفتك، عارف. عرفني علاش جاي؟ عرفت كيف بغيت تجي لا عرفت. وراك الارض اللي غادي يبيع ليا باك. ها هي راهي. هي هادي؟ آه. هاد الارض اللي قال لي باك. اه. وما قالش لك الثمن اولدي لا؟ لا، ما قالش لي. شوف اولدي، انا غادي نعطيكم 140 مليون، مزيانه؟ ضحكتيني، 140 مليون. يلا جا عندنا واحد السيد عطانا 160 مليون، ما بغيناش، قلنا راه جاي عندنا الالماني راه يعطينا 200، 400 مليون، 500. لا، وانتوما كتسمعوا الالمان كتصحابوا الفلوس كنجيبوهم بحال التبنو، راه هنا احسن من الالمان، راك ما سمعتوش الدعوة ديال الالمان. 149 مليون ما بغيناش. اسمع ولدي، راه غنعطيك 140 مليون. ما بغيناش. واش باك خلى لك الوصيه؟ خلاني وصيه، لا ما مزيانه، ما قداتناش، جاتنا كثر وما بغيناش، قلنا راه جاي عندنا الالماني راه يعطينا كثر. انا غنعطيك 200 مليون، مزيانه؟ ما ال double، ال double صافي. الاخر ديالها. الاخر. ماشي مشكل، نعطيك، ماشي مشكل، 400 مليون. مزيان صافي. ممكن هاد 400 مليون، هاد الارض هادي اللي وراني باك ديك النهارات كلها غنديها. كامله. كامله. اه. الوريقات كلشي مريقلين. كلشي مريقل. واخا، يمكن لك تمشي معايا للطوموبيل. صافي. سمعتيني؟ اه. غتمشي معايا للطوموبيل وغنحسب لك 400 مليون ولا غتسناو باك تيجي؟ حسبها لي دابا. اه. اه. غتمشي معايا؟ صافي، نمشي. 400 مليون تعرف تحسبها بعدا؟ حسبها لي تايا، ما بحال عطاني 400 مليون انا مشى خلات تيجي الوالد. صافي يمكن لك تمشي معنا دابا. غنمشي معاك. ويلا الطوموبيل نعطيك الريالات ديالك ولا نعمر لك الشيك. يلا. هادشي معايا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. مرحبا. سير. كي داير؟ مزيان. لا خويا ما كنسلمش انا. ها بلا نسلم على دور شابع تفنقيك وعياق. لا خويا حنا الناس ديال الالمان ما كنسلموش عليكم اخويا، حيت الميزانية اللي فيكم نتوما في المغرب باش ما تلصقوهاش لينا حنا. الميزانية بعدا. شكون هو هذا؟ ما عرفتيش هذا الالماني اللي بغيت جا عندنا يشري من عندنا الارض دار ب 400 مليون. هادشي كامل ما مخباريش. وبا زكريا انت شكون هذا السيد هذا؟ ما عرفتيش هذا؟ شكون هذا؟ هذا بحال خويا اللي مقدم. هذا مقدم ديال الدوارو. مقدم. تصرفنا بالمعرفة. لا سميتو يا سيدي انت هو مقدمهم. لاباس. مرحبا سيدي الله مرحبا. يبارك فيك. المهم اولدي انا في الطوموبيل. علاش اخويا؟ نعم. علاش اخويا كتهضر؟ واخويا جينا بغينا الى يسر الله بغينا نشرو من عند هاد بات هاد الولد هذا، بغينا ناخذو من عنده الارض هنايا الى يسر الله. هاد الارض هادي؟ هاد الارض هذه الى يسر الله. هادشي كامل وما مخبارش انا. ولا اله الا الله. مالو ما قالش لك هذا؟ تيقول لي حتى انا كنجي الخبر بلا ما يقول لي. المهم لا. كيفاش درتو لهاد الدري؟ ها هو اللي قال لي. انت فين هو با؟ هو راه عندي شي غرض. شحال درتي معاه؟ 400 مليون. انا درت 400 مليون. 400 مليون. واش هو خبارش اخويا؟ اخبارك شو؟ تعطيك تعرف الهضرة قبل ما تخرج. انا غادي نمشي ولدي. بلاش اخويا نتفاهموني. نعم انا دخل غادي. الحمام بحال خرجوا. انا غادي. تصبر. انا تصبر. نعم اولدي مرحبا المقدم. بلاش من بعد نشوفوا الناس. صافي شوف هاد الارض هادي. نعم مرحبا. عطية 400 مليون. عطيته 400 مليون راه غيسمع الدري با راه وسا غنمشي نعطيه فلوس ولا نعطيه الشيك. ولكن انا موصيني بوحدي. واش موصيك باك انت وياه؟ انا ولدي في الطوموبيل دوزتي معايا الكلمة. دوش معاك. انا خليتكم على خير انا نمشي. تاج انت كيفاش 400 مليون راه قال لي 500 مليون. وانت وين يزرب علينا الاخر بوك العاقه الدري. تزير معانا نلاقيها معاك. واش بصح قال لك باك 400 مليون؟ قال لي 400 مليون. 400 مليون. شحال ديالي؟ الجميلة ديالي؟ 50. 50. صافي سير تيجي باك غادي نتفاهم. سير سير. سيدي. اولدي والمقدم اللي كان معاك شتو ما جاش معاك؟ والمقدم ما سوقوش في هادشي. المقدم بغى الرشوة وبغى يشدها جميلته. الله يكون في العوانه ولدي. اي واحد كيقلب على الجميلة واي واحد كيقلب على الرشوة. راه حنا براسنا كون ما لقيناش الجميلة ما نجوش عندكم. الله يدير لي فيها الخير. ديك الشكاره. الوالد هذا ملي كنا كنصوني عليه ما جاوبش. تدوينا مع الراجل عاد حتى كيصوني. بسم الله. السلام عليكم. وصلتي بخير وعلى خير؟ الحمد لله. راه جا عندنا، راني معاه، انا معاه دابا في طورومبي. تمام. صافي الوالدة فك. اسمح لي يا سيدي، كلمة الوالدية الأولى ما قداشوش، ما قنعاتوش كلمة الوالدية الأولى. قال لك ما قنعاتوش 400 مليون باقي 600 يبيع. الوالد ما مقنعوش هادشي؟ ما مقنعوش. وليد اش نقول لك، قال لي الوالد الله يرحمه اللي دار راسو في النخاله راه كينقبوه الدجاج. دابا ما بغيتيش هادشي اللي قلت لك؟ كلمة الوالدية الأولى. ما قلتي عيب ولدي. انزل اعطيني اتساع الله يرحم لك الوالدين. انزل راه اللي دار راسو في الدراري الصغار يصبح فطر. حنا غيسنا معاك ولكن la faute ديالنا حنا اللي درنا معاك الدراري. démarrer السي محمد الله يرحم الوالدين. démarrer. مرض ديال الزبل كنا دايرين في عينينا، والولد زبل علينا، الوالد زبل علينا كلشي. انت ولد عزيز انت مالك؟ سير بعد مني. انت مالك؟ سير بعد مني. انت شنو درتي مع الالماني؟ انت واش كاملة شي كاملة؟ ما كاين لا كاملة لا والو. الوالد قال لك باغي اكثر. او شحال طالب لي الوالد؟ الوالد قال لك باغي 600 مليون. واش قلت لك انا في الاول هذاك راه بوكو العاقل واش الارض غتباع ب 400 مليون؟ والراجل صيغ معانا 400 مليون، الوالد قال لك باغي 600. وانت هو باك، راه باك هو اللي خصو يتصور معك. فين هو باك؟ مسافر. مسافر. وصافي خليه يجي ويتفاهم معاك. واش هما 400 مليون غتباع؟ وي 400 مليون 400 مليون. عزيز خضر 400 مليون. هو انت كيدير ليها عزيز 400 مليون. شوف التليفون. شوف.